هي normalement بزاف ديال الناس كيربطوا انه تكون منشد، كيربطوها بالدين automatiquement، donc كيقولوا انه غادي يكون متدين، انه صافي كيعطيوك واحد la case اللي ما كيخرجوكش منها. donc واش vraiment كتشوف انه انت منشد، واش كتشوفها بصح مرتبطة بهذا الجانب؟ طبعا، من واحد الناحية يعني تينا انسان خصو يكون يعني متحفظ وعنده واحد الالتزام، واحد الحدود الحياة ديالو خصو يعيش بها على غرار انه منشد، فهمتي؟ ولكن في الانشاد راه تينا كتبين واحد الصورة ديال انك كتذكر الله عز وجل وكتمدح الرسول صلى الله عليه وسلم، فخص على الاقل يكون عندك يعني واحد بحال واحد الاهليه. فهمتي؟ يعني ماشي اي واحد يقدر انه يبان للناس على انه كيعمل الانشاد، لان تينا كيسمعوك دراري صغارين، كتسمعك اسره، فتينا كتشكل واحد ما نقولوش قدوة لانك كبيره، ولكن واحد المثال، واحد المثال يعني يقدر انه شي واحد تبان له تينا كمثال وبغى يعمل فحالك. فعلى الاقل عطية الصورة الصحيحة يعني في منشد المجال. المسؤوليه، donc كتاخذ المسؤولية ديالها. لانك تينا كتقول شي كلام اللي هو كبير.